شلونك يا حمص؟ شلونك؟ من سنة وانت بالحصار، كيفك وكيفن الأولاد؟ الحمد لله. من البيوت اللي مدمرة فيها خشب، بنطالع الخشب بنتدفى فيها. والله عايشين هون، بناكل برغل، رز، فاصولية، نعمة. اشتهي اكل البندورة والخيار. كل يوم هاوين، ما بيهدوا من الهاوين. ما عندنا لا العاب ولا طابة. ما اذا بدنا نلعب في قصف يقولوا لنا فوتوا، نفشل الارنا، ما في شيء نعمله بالحصار الا نقعد هيك نسمع الهاوين. الله لا يوفقه. بدنا نعيش، نروح على المدارس ونلعب ونفرح لنا اطفال. كيف عم يشربوا وياكلوا؟ وبآخر النهار بشو عم يحلموا؟ بس خلونا يفتحوا لنا الطريق مشان نطلع نتعلم وندرس. يلا فتحوا الطريق، بدأ الطريق، فتحوا الطريق، حنسوق أنا. ليك أنا انحرمت من الرابع والخامس، هلا راح أفوت بالسادس ولهلا ما درست هدول الثلاثة. بحب الجبنة، الطان كمان، حتى الأبطال والسمك. أنا عندنا شبحة حب الفراوش. الموز. عندنا بس بدنا مصيص. لا مصيص على حليب. سأل يوسف ومريم وأسامة كل رفقاتي، مشتاقة لهم كثير أنا. اليوم كملت السنة وانت مقطوعة عن العالم. أولاد الناس بالمدارس عم يدرسوا وبالملاعب عم يلعبوا، وانت أولادك وينهم وشو عم يساووا؟ عم نلعب وميضة ولقيطة، عم نلعب. بدي اشتري واكل لحمة وصودي كل شيء. ما حرام نحن ننحرم من رفقاتنا واصدقائنا واهلنا؟ ولو بايده يقطع الهوا كانوا قطع علينا. يا حمص العالم نايم وانت وحدك اللي فايقة وعم تغني له. نحن بإذن الله منصورين.